عمي مسعود. الله يسعدك عمي مسعود. غير الطواف في بيت ناس كرام بالنفوس، حتى وان لم يكونوا كراما. بسم الله، السلام عليكم. آه، تبارك الله على السي قطاف. عمي مسعود، هما الضياف جاوك. ها ها، لا لا لا، الضياف هما جاو راسهم. السي عبد الاله، هذو راهم اساتذه. عمي مسعود، هذو راهم اساتذه مساكين، دعي معاهم. واه، هما كيطيبوا، هما جابوا الحويجات ديالهم. الطبخ دابا ديال عمي مسعود. يلا دابا الطبخ. قلت عمي مسعود. حيدتوا علينا هذا القلب. لا لا لا. ياك قلت عمي مسعود. قلت حيدتوا علينا هذا القلب، الله يحيد عليكم. نعاود في راسي، الله يعطيكم الخير. ودابا الناس كيقولوا لنا علاش كتصوروا هذا الشيء، وشوف الناس، هاد الناس هادو كي دايرين. الناس مرحبا بكم، ميات مرحبا وسهلا، وحيدتوا علينا. جينا غير نفرحوا ونفطروا معاهم. ما كيجيوش لعندي 6 شهور من حيث راني مريض، ما عندي حتى واحد. معليش، فيها خير عمي مسعود. فهو السي قصاري غادي يقوم لنا ما غادي يطبخ لنا السي قصاري. شوية الشتا وشوية مطيشه هي قدامنا. سيدي. نفطروا مع الناس الفقراء، هذا هو الاهم. هذا هو الهدف ديالنا. السي الزروق غادي يقوم بالغسل ديال الطاجين ها. والله الا تفكرنا خويا ابو جماعه. ايام الطلبة. ايام كنا طلبه حنايا وكذا. دابا الناس ما بغاوش يفهموا خويا زروق على هذه القضية ديال انا قال لك بحال شفت واحد دابا داير واحد ال post وكتشوفوا انسان محترم كيقول لك لا الكرامة ديال الناس وهذه، هذا ماشي خير، هذا راه كنمشيو نفطروا مع الناس، ماشي كندير. خويا حنا ما بغيناش كرامة سيدي، حنا بغينا. يا خويا بغينا نمشي لهم. صافي أخويا. دير اخويا انت بحال هاد الناس هادو، ما تخسر والو. خويا ابو جماعه، ربما البارح قلت لك بان خير الاعمال ليست هي الصلاة وكذا والامور ديال العبادات وكذا. خير النبي صلى الله عليه وسلم كيقول خير الاعمال سرور تدخله على قلب مسلم. لو انك تعيش هذه الوحدانية اللي كيعيشوها الان هاد الناس هادو، الوحدانية هذه غادي تحس بان غير بمجرد انك تدخل عليهم وتعاونوا. اول حاجة قال لنا هذا السيد ملي دخلنا عليه دابا، قال لك حيدتوا علينا القناط، حيدتوا علينا هذا القناط. لكم ان تتخيلوا ان في عهد النبي صلى الله عليه وسلم خادمه انس بن مالك كانت عنده واحد الجدة لا تقدر على الذهاب الى المسجد، فكان ياتيها الى بيتها حتى يزيل تلك الوحشة وحتى يؤنسها ثم يصلي بها، لانها كانت تحب ان تصلي. فكان يقول لانس اقم الصلاة، اقم الصلاة في البيت. لاحظ بانه هجر المسجد الذي ياتيه الكثير من الناس في سبيل هذه المراة الواحدة. وهذه حالات كثيرة. لو شوف المجتمع لو كان يدير الدور ديالو، المجتمع لو كان يقوم بدوره، بمعنى اي حي مثلا فيه بحال هاد النماذج كان غادي يمشي عندهم، كناش غادي نلقاو هاد الازمات اللي موجودة. وعلى الاقل الانسان فليقل خيرا او ليصمت، اذا ما قدرش تعاون هاد الصوالح هادو. هذا الشيء اللي كاين. قال لك النبي صلى الله عليه وسلم حتى في قضية الله عز وجل كيقول في الصدقة ان تبدوا الصدقات فنعم هي، فنعم هي. هذه مسائل محط القلوب، والانسان ما غاديش يدخل في القلوب. لا. داكشي اللي كاين. سيدنا عمر قال لك عاملوا الناس بما يظهرونه لكم والله يتولى السرائر. هادشي انت ما اللي غاديش كاين. تحاول تحاسب معنا. باش تحاسب مع السي قصاري او معظم ديال هاد الناس هادو الاصدقاء ديالنا اساتذة. ها انت تشوف هادو ناس دير شرف لنا السي بوجمع. والله العظيم الناس سبحان الله. الناس المساكين في المدينة. هادشي ساهل، هادشي شوف ما كاين حتى شي حاجة عادي بحال اللي كتفطر في داركم. الفقراء وكنجوع كما كيحس الفقير غير الفقير السي بوجمع. هادشي اللي كاين. عادي جدا. كنشاركوا معاهم هاد الفرحة. السي قطاف صديق ديالنا حتى هو، غادي قلنا الكلمة ديال السي قطاف، ما غادي تقول الناس كيشارك معنا حتى هو في مبادرة الخير، الله يجازيه بخير. أفضل الأعمال هي كما قال السي زروق، سرور تدخل على قلب المسلم، ودائما العبادات اللي كتكون على درجات كتكون انها اللي كتدخل الخير على المسلم. هادشي اللي كاين. اي والله يهديهم، الناس ما كيفهم، الناس ما كيفهموش هادشي، هاد المسائل ما كيفهموهاش. اش غادي نديروا لهم حنا؟ نبقاو نضروا عادي. نوجدوا لهم طابله حنا لهيه. السي القطاف هذا صديق ديالنا تا هو مسكين، هما كيوجدوا راسهم غير يقولوا الطابله. هذا هو الجو الرمضاني ياك السي قطاف؟ ها؟ ها الكفتة الطابله ال groupe كل واحد ان شاء الله. اخ الزروق راه داكشي اللي انت اخويا بوجمعه راه مده. ها مهم. ما تحتاجوش. مهم الحنين ياك. نديرو هذا نوستالجيا كما يقال. ياك. طباخ زروق عبد الله. طباخ زرق الى السي قصاري راه سلقنا البيض دابا هو. بيضاس. هو راه بيضات بلديين سيدي. صام شوية قصبر، شوية قصبر. كاين ضربه ديال الشيخ. الشيخ بوراك سي الزروق طبخ. قبلوا علينا اخويا بوجمعه، راه نسيت هذا. لا لا معليش. تزرق. خصو يجينا سي اشرف يبان لي دار ال retard. كيجي يذوقوا في التاريخ شي. قلت لي الكوزينة ديالي دير شنو مواليها، لا نبقى حره لا نبقى قايد نيشان. ياك كيفاش ما نويتش؟ ما نويتش عليها كاع، كنت مريض ومريض دابا الحمد لله. لا لا الحمد لله، حنا كنمشيو غير نفوجوا مع الله الناس. يجازيكم بخير. واه. جيتوا عندنا فرحتونا، الله يجعل رب العالمين يفرحكم. ايوا الله يجازيك. نحاول الجنة ان شاء الله. امين. الله يخلي امين. عليكم. امين. كثر خيركم آمين. اسيدي. الله. مسعود دابا هاد الناس هادو اللي كيقول لك ما تصوروش وهادي؟ لا سيدي، هما ما خاطيهم الشغل، غير راهم يدبزوا خلوهم يدبزوا. حنا مرحبا بكم، طرب اللي كتمشاو عليه. لا، لا، الا لا. بغيت نعطيك الساروت اللي بغيت تجيبو. لا، اللي لا. دار خاطرك جيبو. الله روح يعطيك مرحبا بك. الله يعطيك الخير. في الليل ولا في النهار ولا حتى الليل. الله يعطيك الخير. روح الله مرحبا بك. يحفظك. الله يحفظك. راه ما كانش اللي غادي يري معايا ولا الدار ديالي ديال ربي، حنا غير سبب. واه. واه روح مرحبا بك. الله يخليك عليك. لو كان لقيت يعني ما نتحيلا نكتب عليك الدار. واسي حتى نكتب عليك الدار نيشان يعني بالخاطر. لا لا ما ماشي عندنا يعني ما عندنا ما نديرو بالديور عمي مسعود، والله ما عندنا ما نديرو حتى بشي حاجة. لا لا لا. واه حنا عايشين الحمد لله. هذا اللي كيدير فيك هذا ال plaisir. لا لا ماشي حنا هنا غير كنتسخروا عمي مسعود وكان هو لم كان هذا ال plaisir راه ما كانش اللي يعاونك بهذا ال plaisir، يعني غير بالسلامة عليكم. دابا كتلقى العائلات شي وحدين عائلات ديالهم ما كيعقلوش عليهم، ملي كنجيو حنا نديرو شي حاجة كيقول لك لا علاش درتو هذه ولا تفكروا هاد الناس. انا 5 شهور ما خرجتش الدار من نهار اللي لقيت معاك سينو، نهار اللي جيت عندك حيت ما تخرج. واه. من ديك الساعة وانا ما خرجتش الدار. ايوا داك معليش. الشيء اللي جبت لي والبارحين مشيت للحميمصه عطاني الدواء وراني لاباس اليوم، راني مخير كاع. الحمد لله الحمد لله. الله يشافيك عمي مسعود، الله يشافيك. امين. ان شاء الله الله. يخلف عليك. الله يرحم الله والديك. يكثر خيركم. السي قصري يراقب. يراقب الجميلة. يراقب البيض. واه طويجين راه تما. اسمع قداش السي زروق. خويا تاكدوا هاد الكفتة واش طابت ولا كان خصها شوية السي بوجمعه. ها؟ خصها شوية. صحت شوية. السبت الى دابا؟ واخا. ها؟ ها؟ غادي يجي طالع مع الواد ضرب الصمد. كان هذا العمل الخيري. ها؟ الصمد. شي لو كان من العمل الخيري. ما نقولوش كاع نديروها. ياك. غادي نشوف. شحال بيني وبين هذا الشيء خويا بوجمعه. تعرف التقدم بس كنا في شي ايام عجيبة غريبة يا اخي. عجيبة غريبة عجيبة غريبة. واش انت تحية للتلاميذ ديالي كاملين. ها؟ التلاميذ ديالي اللي ما عارفينش بصح ديالهم تحياتي. تحياتي للتلاميذ ديالي كاملين. مستر شاب. زروق. جيبوا لي. السي قصاري يوم كبير هذا. يوم عظيم عند الله سبحانه وتعالى. الحمد لله. شوف لنا خويا هاي هاي بارك عليها غير مع شتا شتا هادي شتا ولا ما شتا؟ ايش الشاب هذه كدير غير الشيبان ما كدير. اصبر غادي نشوف هادشي كي داير السي. ياك. هذا غير كي contrôle. ها؟ هذا بان نعم. اللبسه اوريك في الاسلام بالمناسبة. واه. الانسان اللي كيطيبوها. تقدر تدور. ياك. الصيام وهاد القضية دير غير مسالة ماشي تصرف. حسب الملح ولا حاجة باش ما ديرش الوليدات ديالها وراجلها شي حاجة اللي حارة ولا بعد. مي مسعود ها هو تا هو راه معاكم. الله يا ودي. ها؟ خصك دعي معنا مي مسعود، دعي معايا انا محتاج الدعاء الله بزاف. يقضي لك الغرض. امين يا رب. الله يجعل رب العالمين. اش راك جدا. طاجين ديريكس. Normalement خصنا ناكلو. سي عبد الاله، تحية للتلاميذ ديال سي عبد الاله. ما شاء الله ما شاء الله. السي اشرف جيت. مرحبا بك السي اشرف، مرحبا ومرحبا بكم عند عمي مسعود. مرحبا بكم اسيدي، مرحبا بكم. مرحبا بكم، ياك مرحبا وسهلا. راكم يعني عندنا اعزاز، عندنا بزاف بزاف بزاف، ماشي غير شوية. وما غاديش نسخروا بكم كاع، راه غير ما حد حنا الفطور يكمل وقلبي كيتمان، يعني كان تقعدوا معنا غير هاد الليلة. ان شاء الله ان شاء غادي الله. نفرحوا بكم بزاف بزاف. مسكين. فطرنا عند عمي مسعود مسكين، رحب بينا. اسيدي مرحبا الله بكم. يشافيه ويعافيه ان شاء الله. راه كاين اللي ما سخيناش منكم، دابا غادي نخرجوا غادي نبقاو شوية مخصح. ان شاء الله. لا لا ما شاء الله، غادي يبقى يجيو الدراري. لا رمضان، لا رمضان ان شاء الله نديرو ان شاء تجيو الله. عندي، مرحبا بكم. الله يرحم الوالدين. الدار ديالكم. راني كنقول لك يا لو كان يعني الا قتلي الساروت ها هو عندك الدار ديالك، ما تبقاش معاها. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل على محمد وعلى سادتنا آله وصحبه الكرام، وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رجفا من الديم، لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. صلى الله على محمد، صلى الله على نبينا، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على نبينا، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم. الصلاة 50 تصلى كل يوم كل ليلة، رحمة هذا وفضلا هكذا أوصى محمد. صلى الله على محمد، صلى الله على نبينا، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم. ربي واجعل والدينا في النعيم خالدين، واسقهم حوض نبينا بالحبيب مولاي محمد. صلى الله على محمد، صلى الله على نبينا، صلى الله على محمد وعلى آله وسلم. ربنا يا ربنا يا ربنا، حي يا قيوم نور قلبنا. والله ما أسبى العقول وافتانا، الله الله. والله ما أسبى العقول وافتانا، الله الله. لا جمال محمد لما دنا. ربنا يا ربنا يا ربنا، حي يا قيوم نور قلبنا. ربنا يا ربنا يا ربنا، حي يا قيوم نور قلبنا. كتب الجليل على صحيفة خده، الله الله. كتب الجليل على صحيفة خده، الله الله. في ملاح الكون مثل حبيبنا ربنا. وإن إن حاز المريض شرفا فهو يحوز شرف صحبة الله الدائمة. ومن مواطن استجابة الدعاء الدعوة عند المريض، ونحن عند عمي مسعود، نسأل الله تعالى أن يرزقه العافية ويرزقه الشفاء العاجل إن شاء الله تبارك وتعالى. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وفرجت عنا، لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة، كبت عدونا وأظهرت أمننا ورزقتنا مما سألناك ومما لم نسألك. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان يا واحد يا قهار يا فرد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا بديع السماوات والأرض. اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك الله الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بأن نجعل شهر رمضان أوله رحمة ووسطه مغفرة وآخره عتقا من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا المبارك مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا سالما موفقا من الشر معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، وأدخلنا الجنة برحمتك وأجرنا اللهم من النار بعفوك. عمي مسعود جمعنا في هذا اليوم وفرحنا معاه كما فرح هو، فرحنا حتى حنايا بهذا، كما جزانا الله. يعني من هذه الأعمال أن الله عز وجل يجازيك في الحال بأن يضع في قلبك سكينة وطمأنينة. نسأل الله تعالى أن يشافيه من بلائه وأن يبرئه من سقمه. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي ألما. والحاج نسأل الله تعالى أن يبارك لهم في العمر، اللهم بارك لهم في عمرهما يا رب، تعطيهم الصحة العمر إن شاء الله تعالى. اللهم لا تردهما إلى أرذل العمر، اللهم متعهما بأسماعهما وأبصارهما وصحاتهما، اللهم بارك فيهما ظاهرا وباطنا، اللهم بارك في خطواتهما وبارك في بيتهما، اللهم استعملنا في الخير، اللهم اجعلنا ممن عسلتهم، اللهم اجعلنا ممن كتبت لهم القبول، اللهم اجعلنا مباركين أينما كنا، اللهم لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. واجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله، بسر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.